الفرق بين تكاليف الدراسة في دبي وتكاليف الدراسة في ألمانيا. السلام عليكم. النهارده رجعنا لكم. كنا عملنا فلوج المرة اللي فاتت واتكلمنا عن 3 حاجات اتعلمناها من بعض. 3 حاجات مراتي اتعلمتها مني و3 حاجات انا اتعلمتها منها. في اجزاء تانية جايه في الطريق، بس النهارده هنتكلم في حاجة تانية خالص اتطلبت مننا عن طريق الكومنتس. في ناس سألت عن الفرق بين تكاليف المدارس في دبي وتكاليف المدارس في ألمانيا، واليوم بتاع الطفل بيبقى عامل ازاي. فخليكم معانا وتابعونا واحكي لكم كل حاجة عن المدارس في ألمانيا ودبي. In Deutschland ist die Schule kostenlos. Außer auch wir haben Privatschulen in großen Städten. Nicht in jeder Stadt gibt es Privatschulen und die sind dann auch recht teuer. Teuer vergleichsweise würde ich auch sagen, so wie in Dubai. Aber ich glaube, da sind Sprachen, werden ein bisschen intensiver geübt, vor allem Englisch als auf normalen Schulen. Aber letztendlich ist der Schulstoff doch relativ gleich. Ist, glaube ich, nur, dass die Schulen sind mehr personenbezogen, von Lehrer zu Schüler, weil natürlich nicht allzu viele Schüler auf Privatschulen gehen. Ansonsten ist die Schule in Deutschland frei. بالنسبة لدبي مفيش حاجة من غير فلوس، والتعليم هناك يعتبر بشكل كبير أو بنسبة كبيرة عبارة عن بيزنس. وفي مدارس حكومية بس بيبقى معظمها أو معظم اللي بيتقبلوا فيها بيكونوا من أبناء الإماراتيين، يعني أبناء أولاد البلد. وفي بعض المقاعد بتتقبل للناس اللي عايشة بقالها فترة كبيرة في البلد أو بيبقى ليهم وضع معين جوه الإمارات. لكن عموما المدارس بتبدأ أو المدارس الخاصة ملهاش نهاية، يعني ممكن التكليف تكون بتبدأ من 5 أو 10,000 في السنة لغاية 100 و120 ألف في السنة. معظم المدارس بتتبع المنهج اليو كي اللي هم المملكة المتحدة، أو المنهج الألماني أو المنهج الأمريكي. وفي طبعا مدارس كتير بتتبع المنهج الهندي، باعتبار ان الهنود هناك نسبة كبيرة جدا عايشين منهم هناك، وتعتبر هي من أرخص المدارس الهندية على فكرة. لكن عموما المدارس للطفل اللي بيبدأ من أول سنة دراسية ممكن تعتبر نفسك هتدفع حوالي 20 30 40 ألف في السنة، غير مصاريف تانية هنتكلم عليها في نقط تانية. رقم 2 ترانسبورت. Transport in Deutschland ist entweder durch Busse, keine normalen Schulbusse, die extra nur für Schüler sind, sondern in Deutschland sind öffentliche Busse, also die für jedermann, die Kinder zur Schule bringen. Wenn die Schule in der Nähe ist natürlich zu Fuß oder Fahrrad, je nachdem, wie weit es ist und wie die Möglichkeiten für Kind und Eltern bestehen. Oder aber Luxus eben, wenn die Eltern die Kinder zur Schule fahren. في دبي بنسبة 90% بتعتمد على الباصات اللي بتبقى تبع المدرسة. الباصات بتيجي كل يوم لغاية البيت وبتاخد الطفل من عند البيت وتجيبه لغاية البيت. فالوضع شوية بالنسبة للباص في دبي بيبقى مرهق للطفل واليوم بيبقى طويل. رقم 3 الروتين بتاع الطفل في المدرسة بيبقى عامل ازاي؟
Also die Zeiten in den Schulen ist abhängig von der Klasse. Grundschule ist meistens von 8 bis 12, halb eins Maximum meistens. Das sind so 5 bis 6 Stunden mit 1 bis 2 Pausen. Also sehr einfach für die Kinder. Je höher die Klasse ist, umso mehr Fächer kommen auch dazu. Das heißt, es kann sein, dass ein Kind mal 7 Stunden hat, das dann zum Beispiel bis 14 oder 15 Uhr Schule hat. Und dann gibt es sowas wie Aktivitäten nach der Schule. Die sind aber meist freiwillig und auch meist kostenlos. Das heißt, dann könnte natürlich Schule auch länger sein, aber das ist wie gesagt freiwillig. في دبي اليوم بيبدأ بدري بما ان الطفل لازم يصحى بدري عشان يركب الباص، والموضوع بياخد وقت شوية لغاية ما توصل للمدرسة. لكن اليوم الدراسي تقريبا بيبدأ من 7:30 ل8، وبينتهي متأخر، يعني بينتهي تقريبا الساعة 3، وفي بعد كده لغاية الساعة 4، 4:30. فاليوم طويل شوية في الإمارات عن اليوم اللي موجود في ألمانيا. رقم 4، التقديم على المدرسة. Ja, die Anmeldung ist sowohl kostenlos in Deutschland, was ich schon gesagt hatte, und es ist abhängig meistens vom Wohnort. Also wie weit, die Schulen sind relativ nah, vor allem in Dörfern. Das heißt, man ruft bei der Schule an oder meistens bekommt man auch ein Schreiben von der Stadt, auf welche Schule das Kind demnächst geht. Also man sucht sich die Schule gar nicht so aus, man sucht sich nicht irgendwas aus, was weiter weg ist, sondern das, was in der Nähe ist, wird meist genommen. في دبي المدارس في مناطق كتير مختلفة عن بعضها، فلما بتيجي تختار مدرسة على حسب المنهج اللي انت عايز تقدم عليه، لازم تقدم طفلك يعمل زي انترفيو كده في المدرسة، وممكن يتقبل وممكن لا، على حسب المقاعد الموجودة، او على حسب الاعداد اللي مسموح بيها انها تتقبل كل سنة دراسية. طيب خلينا دلوقتي نتكلم عن حاجات اضافية لازم برضو تاخدوا معلومات عنها، وهي الاكل واليونيفورم والكتب. في ألمانيا In Deutschland, in den normalen Schulen, öffentlichen Schulen gibt es keine Uniform. Das heißt, jeder kann grundsätzlich anziehen, was er möchte. Auf Privatschulen gibt es Uniformen. Das ist dann ähnlich. Da zahlt man einen Betrag und die Kinder tragen dort auch Uniformen. Bücher. In der Grundschule ist es oft so, dass man diese Bücher meist selber kauft. Aber meistens in allen Jahrgängen ist es so, dass man sich die Bücher einfach ausleiht. Das geht dann über die Schule. Man bezahlt nur einen minimalen Betrag für die Bücher. Und am Ende des Jahres werden die einmal durchgeguckt, dass alles in Ordnung ist und man gibt die Bücher wieder zurück. Das spart Kosten, weil man die Bücher danach ja eh nicht mehr braucht. Und zum Mittagessen in der Grundschule gibt es nicht. Aber auf weiterführenden Schulen ist das dann so, da gibt es in großen Schulen auch sowas wie Kantinen, wo dann Mittagessen angeboten wird. Und da bekommt man meistens ein Schreiben, das macht jede Schule auch unterschiedlich, wie die Preise da sind. Dass die Kinder da Mittag essen können, ist keine Pflicht. Du kannst dir auch selber dein Essen mitnehmen, aber die Möglichkeit gibt es auch. بالنسبة لدبي كل المدارس ليها يونيفورم خاص بيها، ولازم طبعا تشتريه، يعني مش داخل في مصاريف المدرسة أو المصاريف السنوية اللي بتدفعها. بالنسبة للأكل طبعا بما إنهم في دبي الأطفال يعني اليوم بتاعهم طويل عن اليوم في ألمانيا، فلازم يبقى معاهم وجبتين، وجبة فطار وجبة غدا، أو يعتمدوا على الكانتين اللي موجود في المدرسة. بالنسبة للكتب في دبي في مدارس لسه بتعتمد على الكتب وبتستخدمها، وبالتالي برضو انت لازم تشتري الكتب الدراسية، مش داخلة في المصاريف الدراسية. وفي مدارس بشكل كبير بدأت تعتمد على الايباد، يعني كل طفل بيبقى معاه الايباد بتاعه وبيدرس عليه، وبيبقى يعني بديل للكتب الدراسية. بالنسبة للأكل طبعا احنا قلنا ان اليوم بتاع الاطفال او بتاع المدارس هناك في دبي يوم طويل، فطبعا لازم الاولاد يكون معاهم على الاقل وجبتين، وجبه الفطار ووجبه الغداء. وطبعا بما ان الجو هناك مختلف بيبقى في اعتماد كبير على الكانتين او على الكافيتيريا اللي موجوده في المدرسه. واخر نقطه لازم تعرفوها هي Ja, in Deutschland ist Anwesenheitspflicht. Das heißt, die Kinder müssen in einer Schule angemeldet sein. Es besteht Schulpflicht. Man kann seine Kinder nicht von der Schule abmelden, sonst gibt es Bußgeld, gibt es Strafen dafür, wenn man sein Kind nicht in die Schule schickt. In Dubai gibt es keine Schulpflicht, sondern eine Bildungspflicht. Deswegen handeln wir nur Homeschooling. في الحاله دي احنا تجربتنا الشخصيه في دبي ان الاولاد ما راحوش مدارس او ما قدمناش ليهم في مدارس، فعملنا يعني هوم سكولينج، كنا بنجيب الكتب اونلاين
وكانت هي بتدرس لهم في البيت، وكان عندك الاختيار انك تدخلهم الامتحان حتى اونلاين للمدرسة اللي انت اشتريت منها الكتب، ويتعمل لهم امتحان زيهم زي الاطفال اللي جوه المدرسة، وياخد شهادة برضو من المدرسة كأنه درس السنة كاملة في المدرسة. في ناس برضو اللي هي مش عايزة تدفع الفلوس دي او مش معاها الفلوس دي انها تدفعها، على اساس ان المدارس هناك غالية في دبي، عندهم الاوبشن انهم يعملوا هوم سكولينج. برضو ده اوبشن موجود في دبي لكن مش موجود في المانيا، صح كده؟ صح. نيجي بقى لرأينا احنا الشخصي في الحاجات الإيجابية والسلبية سواء في دبي أو ألمانيا. Ja, also vor allem, dass hier natürlich die Schulen kostenlos sind, ist ein großer Vorteil für uns, dass die Anmeldung schnell ging. Nachteil finde ich aber, dass die Schulen hier in Deutschland nicht so gut ausgestattet sind, nicht so modern ausgestattet sind und sauber sind wie in Dubai. Und ich hätte halt auch hier in Deutschland gerne die Möglichkeit auf Homeschooling oder Online-Schooling. Das wäre schön hier. طيب بالنسبة لي أنا شخصيا الحاجة الإيجابية بالنسبة لي هنا في ألمانيا زي ما أنجلينا قالت إن كل حاجة كوستنلوس، يعني التعليم مجاني. الحاجة التانية الإيجابية إن اليوم المدرسي مش طويل، فالأولاد عندهم وقت إنهم يقضوا باقي اليوم مع الأسرة. أما بالنسبة للحاجات الإيجابية اللي تعجبني في المدارس في دبي، هي إن فعلا المدارس حديثة جدا، التقنيات حديثة، و يعني في الأطفال بيتعاملوا بشكل معين أنا بعتبره فريندلي. عموما الجو الحياة هناك في دبي كتير كتير لطيفة للأطفال عن اللي موجودة هنا في ألمانيا أو في أوروبا بصفة عامة يعني. وبكده نبقى ردينا على السؤال الخاص بتكلفة المدارس في دبي وألمانيا. لو في حاجة جديدة أو في موضوع معين عايزين تسألوا عليه سواء في الحياة المعيشية في دبي أو الحياة هنا في ألمانيا، اكتبوا لنا في الكومنت. وما تنسوش لو الفيديو عجبكم اعملوا شير ولايك، ونشوفكم الفلوج الجاي ان شاء الله. السلام عليكم. مع السلامة.